يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم يكاد البرق يخطف أبصارهم هم أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه كلما أضاء لهم مشوا فيه لهم مشوا فيه كلما أضاء لهم مشوا فيه फिर से पढ़ें एक आवाज में وإذا أظلم عليهم قاموا وإذا أظلم عليهم قاموا قا जो उर्दू में नून गुन्ना होता है मालूम है उसकी आवाज नहीं आनी चाहिए قاموا وإذا أظلم عليهم قاموا وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير إن الله على كل شيء قدير شيء إن الله على كل شيء قدير